كتبت تبعنا السلام قبل ما نشرع التركمانيه بس كان نكتب على العربيه. تحزن عليك الجامعه من تغيبي وين نطي وجهي بغيبتك يا بنيه. اتمر بعيونك عبالي مرايات مثل الوري الشفافه نازوكيه. فدوى جمالك حير رشق الطلاب ودوخني لون خدودك الورديه. من غير ضحكة تبين الغمازات سوى الطلايب والله بالكلية. أتمنى لو فد يوم أصير الدكتور من غير ما صحح ورقتك 100. وجهك مدور بالوصف قالب كيك. حرت وقلت بالقاع نجم ثريا بس انت من دون البنات تنورين. حتى القمر مرات يفقد ضيا. خصرك مقوس يلفت انظار الناس. وسط الحنك دقه وقلت بدويه. لما وصلتك والشعر مثل الروج تاهت افكاري ولا قلت روسيه. هيبه ورزانه وشيخه لما تمشين تسطر عميد الجامعه العربيه.